نقطع عليك صفة بلاصة مشينا لها باش تشوي. وريني تو نقول لك ترى بالك مشيت لها. صعب، ادخل الانستغرام نتاعي، البلاصة اللي صورت فيها، وتوا مشينا لبلاصه اخرى. وريني ترى. شوف. وريني. شوف، لا، البلاصة ذي اللي انا صورت في الانستغرام مغارة، اما ذي مشي. البلاصة نتاعي خير، ما انتم في مغارة هرقل انتم. مشينا المغاره، احنا مشينا المغارة وتوا بدلنا البلاصة. انا بلاصتي خير، شوف بلاصتي، شوف شوف محلاها بلاصتي. يا ولدي مش هذيا البلاصة اللي مشيت لها من الاول اول. شوف بلاصتي، بلاصتي احلى. يا اخي تسمع فيا كي نحكي؟ نسمع قلت لك مش فيك. هذه البلاصه، مشيت المغارة، مشيت المغاره. مازلت ما مشيتش المغارة، يعني باش نمشي شوية اخرى للمغاره، نحب نشوف الاثار والتراث. لحظة، شوف شوف محلاه، شوف محلاه، شوف البلاصة محلاه. يا ولدي انا مشيت البلاصة ما احلى، يا ولدي انا مشيت البلاصة ما احلى. يعني في قبيلة. المدينة العربي، يعني في المدينة العربي راه. هيا نحكي بالتونسي، وين قالت نحكي تونسي؟ انا نحكي بالتونسي. شوف ها. يا ولدي مشيت البلاصة قبل ما نمشي للبلاصه هذه رحت لمكان اخر، مشينا المغارة، انت ماكش باش تمشي لها المغارة. باش نمشي للمغاره حتى انت نقول لك كيفاش. باش تسكر. ها. قال لك OK. باهي، خلينا نكمل الجولة هذيا ونمشي تصورني حتى. مشيتوا للمدينة العربي انتوما؟ مازلنا مشينا لبلاصه ما خير، تقول روحك في la Grèce، تحس روحك في اليونان. مشينا لبلاصه ما خير، تحس روحك في اليونان. هذه زاد يعرفوها كان ماهوش باش يعرفها كوز نتاعك مش باش يعرفها. علاش مش يعرفها؟ على يعرفها. الليلي خاطر احنا سالنا عليها. شو اسمها البلاصة نقول لك؟ ما نقولكش، ماك ما جيتش. أه؟ ما نقولكش، ما نقولكش. عادي، من غير ما تقول لي تص فيك، تقولوا لي الجماعة نتاعي انا روح. قولوا لي يا جماعتي، قولوا لي، ابعثوا لي في ال groupe. ما تقولولوش. اسمعني راه يجيو مالك انت مش في بالك نضيع، ما نضيعش انا راه هما الاول. قولولوش. جماعة خلينا ناخذوا سبعة ونات ونهبط. تاخذ. انت باش تشوشت في المغارة والله. المال موجود ولا خوف من الفقر، عادي ندفع كل مشكل. هذا تشوف، وماكش باش تعمل جو كيما احنا، مش باش يعطيوك الطربوشه، مش باش يعطيوك غزل. تسمعوا فات، تسمعوا فات. خلينا وماشي مع ton cousin. نمشي مع mon cousin ولا شنو؟ هكا هاو ميلا تو يهزك ton cousin المغارة ونشوفوا تعمل جونا كيفنا ولا. والله ما يجي ما نقول له وين هو الساعات. المغارة اللي مشيناها احنا مغارة شنو؟ دار فيه ولد لا باش تعمل هيك اصلا. والله ذيك هو قلت خلينا نتكلم. المغارة تسكر الستة، الستة تسكر المغارة. هاي نص ساعة وتسكرت، نقعد هكاك يا فارس، نحي الواحد، نحي نحي برشا بلايص وما نقولكش. مقهى الحافة، تعالي باش نمشيو له غدوة زي مقهى الحافة. هاتوا ناخذ لك وناتك. مافيا ارحبي.